أيها الحفل الكريم، عزيزات الخريجات، أعزائي الخريجين، يسعدني أن أرحب بكم بكلية ميديكا في هذا اليوم السعيد المشهود، يوم تخريج الفوج الرابع، وإنها لمدعاة فخر واعتزاز لنا أن حلما روض المؤسسين أصبح اليوم مسرحا علميا شامخا. فلهؤلاء المؤسسين أيضا كل الاحترام والتقدير. بداية أهنئكم وأهنئ أهلكم وأحبائكم بكم. ها أنتم تقطفون اليوم ثمار العمل الجاد على مخاض الدراسة، فهنيئا لكم ما صنعت أيديكم وطوبى لكم. لا شك لدي في أن المعارف التي اكتسبتموها والخبرات التي ركبتموها خلال دراستكم هنا تؤهلكم للنجاح في حياتكم المقبلة، لكن علي أن أصدقكم بالقول أن النجاح لن يكون سهلا. على المرء أن يواصل طرق باب النجاح ويواصل الطرق حتى ينفتح الباب على مسعى. ستسمعون من يقول أن فلانا حلوه حظه بالنجاح، والواقع أن النجاح كما قال لويس باستير مكتشف الجراثيم يحاب العقل المعد جيدا المتأهب المتحفز، أو كما قال توماس إديسون النجاح 10% إلهام و90% خدع وعرض. وإذا كنا قد ساعدناكم خلال دراستكم على أن تعدوا للنجاح عدته، وإذا كنا كما نفعل نحضكم على النجاح ونحثكم إليه، فلا يعني ذلك النجاح بأي ثمن. فكما قيل ليس من الحكمة شيء أن يربح المرء الدنيا ويخسر نفسه. النجاح نعم، لكن النجاح الحق هو ذلك المقترب بالنزاهة، أن يكون صادقا مع نفسه قولا وعملا، وأن يتبع في كل الأمور نداء قلبه ومقتضيات قناعاته، وأن يعلن المنطق وخاصة منطق العدل والرأفة على كافة الأهواء والتحيزات، وأن يفعل ذلك كله في الأخرى. تخيلوا معي مدى ومبلغ دهشة وسعادة أرسطو وأرخميدس وابن الهيثم والخوارزمي وجاليلو ونيوتن وحتى أينشتاين لو أتوا اليوم ليجدوا أننا قد فككنا شيفرة الجينيوم البشري، وكشفنا أسرار ما تحت الضرب، واستكشفنا مجرات وعوالم بعيدة مئات السنين أو السنوات الضوئية، وطورنا تكنولوجيا المعلومات والاتصالات والقائمة تطول وتطول. غير أن المشاركة في هذه السعادة تتطلب التعلم مدى الحياة، وليس التعلم في مجال اختصاص المرء ونطاق عمله فحسب، بل وأيضا في آفاق العلم والأدب والفن. نحن سعيدون اليوم بتخريج فوج بموضوع الطب المكمل الذي يشمل شياتسو مينا ريفلكسولوجيا. فبرغم ما وصل إليه الطب الغربي كونفنسيونال من علم وتقدم مذهل في شتى المجالات، إلا أن الأدوية الكيميائية تترك سلبيات ومضاعفات على الإنسان عكس الطب المكمل. فمثلا طب الأعشاب هو مكون من أعشاب طبيعية لا تؤثر سلبيا على صحة الإنسان لأنها مستخلصة من الطبيعة. فالطب المكمل وصل إلى مرحلة هائلة من العلاج بكل الأمراض المزمنة عامة والمستعصية خاصة، كالأمراض السرطانية التي عجز الطب الكيماوي عن علاجها أو القضاء عليها. وكل الحل هو العودة إلى الأعشاب الطبيعية والرجوع إلى الأصل وما هو طبيعي. والدعوة للتداوي بالأعشاب الطبيعية أو بما يعرف بالطب البديل ليست دعوة للعودة إلى الوراء، لأن الشيء الأصيل يبقى دائما أصيل. إنها فعالة وآمنة وقليلة الكلفة ولا تتسبب بحدوث أعراض جانبية، حتى باتت معظم الجمعيات الطبية العالمية تتبنى حكمة سقراط القائلة أن الطبيعة أعقل من أبنائها، وأن الطبيعة منفردة وغير ضارة. محظوظ من يترك أثرا على رمال الحياة، ولا يترك أحد مثل هذا الأثر إلا بالعلم الصالح، إلا بالعمل الصالح. فكما تعلمون يذهب الزبد جفاء، وأما ما ينفع الناس من علم وأدب وفن وتكنولوجيا فيبقى في الأرض. وأتمنى أن يترك كل منكم أثر. في مستقبل الأيام ستنظرون إلى وقتكم في الكلية بكثير من الحب وكثير من الحنان وفيض من الحنين، ولربما ستقولون كانت تلك أجنبية. بل سنشكر نحن أساتذتكم بالفخر إذ نسمعكم تقولون ذلك، ولكن دعوني أقول صدقا أن الأمر يعود لكم بأن تجعلوا دوما الأيام التي لم تأتي بعد بأجمل وأجمل، وأتمنى بأن تفعلوا ذلك. وأخيرا إنه من دواعي سرورنا أن نتوج اليوم نتاج كامل من العطاء والبذل، من الجهد والتواصل. ففي النفوس الخيرة عقول أنتجت وأياد أبدعت.
تستحق منا الشكر والثناء، ونحن إذ نهيب اليوم بأصحاب تلك النفوس نجمل بالشكر والثناء كل من بذل جهدا طيبا وساعد رفقة نفسه وكليته وبلدته. أحيي اليوم طلابنا وطالباتنا الذين أحرزوا التقدم والرقي بجميل خصالهم ورفقة أخلاقهم. اليوم نحتفل بكم ونبارك تخريجكم، فهنيئا لكل. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نجدد للجميع الشكر من إدارة معلمين ومعلمات وطلاب للجهود المبذولة وتشريف الحضور الكريم. الشكر الجزيل لا يفيدكم حقكم إلا أنه يخرج الجهد بالثناء، فبوركتم دائما ودوما جميعا.